السلام عليكم. ضمن هاد لا فيديو هادي تلقاو في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم لا تخوازيام بارتي في هاد الكور هذا اللي هي لا ريبريزونطاسيون جيومتريك دان نومبر كومبلكس. هاد البارتي 3 غندير فيها لا سو بارتي بتيتا غادي نديرو فيها لا فيكس دان بوان و لا فيكس دان فيكتور. غادي نشوفوا هاد لا ديفينيسيون هادي الرومارك، لا ديفينيسيون الثانيه هاد لي ريمارك، لا بروبوزيسيون، ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي لا بروبوزيسيون او رومارك. وفي لا فيديو جاي ان شاء الله غادي ندير معكم لا سو بارتي بتيت بي. نرجع معكم دابا لا ديفينيسيون. دونك في لا ديفينيسيون شنو عطاونا؟ دونك في لا ديفينيسيون قلنا تما بان لو بلان بي يمينو دان روبير اورتونورمي ديريكت او اي جي. من بعد غندير معكم الروبير هو هذا الروبير اسوسينا ليه هنايا واحد ولا لو بلان اسوسينا ليه واحد الروبير هو اورتونورمي ديريكت. مزيان، خليوها شي تمن بين. دونك في البوا الاولاني شنو عطاونا؟ قالوا لنا سوا واحد ليليمون زد، هاد زد هذا ايتان كومبلكس ابارتيال سي. مزيان. دونك puisque هاد زد ابارتيال سي، donc il va exister un seul couple XY appartient le R carré tel que Z égale à X plus Y. مزيان. تبعوا معايا دابا من هاد لو نومبر زد. هاد لو نومبر زد عنده جوج تاع لي بروبريتي، عنده لا بارتي ريال وعنده إيكغيك اللي كنسميوها لا بارتي ايماجينير. من هاد لي بارتي بجوج غادي نمشيو لهاد لو نومبر زد وغادي ناسوسيو ليه واحد البوان ان. هاد زد هذا غادي ناسوسيو ليه واحد البوان ان. هاد البوان غتكون ابارتيال اير كاري ولا غتكون ابارتيال لو بلان. هاد البوان هادي خصها لي كوردوني تاعها. غناخدو هاد لابارتي غيال غادي نرجعوها هي لابسيس، وغنمشيو لديك لابارتي ايماجينير غادي نرجعوها هي لوردوني. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان توت نومبر كومبلكس نقدروا ناسوسيو ليه ان سول بوان تيل كو غادي يكون لابسيس ولا لابارتي ريال غتكون كتمثل هي لابسيس، ولا بارتي ايماجيني غادي تولي كتمثل لوردوني. هاد البوان هادي ام كتسمى ليماج تاع هاد لو نومبر زد، وكنكتبوها بحال هكا. غادي نوطيوها بحال هكا. اشنو كتسمى ام؟ هي ليماج تاع لو نومبر كومبلكس زد، ولا بطريقه اخرى نقدروا نقولوا بان لافيكس تاع ام هو لو نومبر كومبلكس زد. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك هنا شنو خدينا هاد زد هذا غادي ناسوسي ليه واحد، هاد زد غادي ناسوسي ليه واحد البوان. هذيك البوان شنو هو لوردوني تاعها او شنو هو لابسيس تاعها؟ هو لا بارتي غيال. وشنو هو لوردوني تاع ديك البوان؟ شنو هو لوردوني تاع ديك البوان؟ هي لا بارتي ايماجينير. غادي تكون هاد الام يا كنسميوها هاد الام كنسميوها ليماج تاع زد وكنكتبوها بحال هكا، ولا كنقولوا بان لافيكس تاع البوان ام غادي يكون هو لو نومبر زد. نقدروا نقولوا هادي نقدروا نقراوها بجوج تاع الطرق. نقدروا نقولوا بان ام هي ليماج تاع لو نومبر كومبلكس زد، ولا غنقولوا بان لافيكس تاع لو بوان ام هو لو نومبر كومبلكس زد. مزيان. بالنسبه للرومارك شنو عطاونا تما في الرومارك؟ قالوا لنا بان بوغ تو بوان ام ان دو بلان اون الا كان عندنا لافيكس تاع ام ايكال لافيكس تاع ام
فوقاش سي سولمون سي الا كانت ام ميغالا ان. عندك جوج تاع لي بوين لي زافيكس تاعهم كيتساووا. واش كيعني هادشي؟ كيعني بان دوك لي بوين تا هما راه كيتساووا، او لا الا كانوا جوج تاع لي بوين كيتساووا دونك لافيكس تاعهم غيكونوا كيتساووا. غنمشي معكم دابا لهاد لا ديفينيسيون. في هاد لا ديفينيسيون غنديروا اشنا هو لافيكس تاع واحد الفيكتور. Donc, شنو عطاونا في la définition؟ قالوا لنا لو بلان P est muni d'un repère orthonormé direct O et G. قالوا لنا سوا Z ولا غندير هنا نعاود نكتب هادشي سوا Z appartient à C. Donc بنفس الطريقة غادي نلقاو il existe un seul couple X Y appartient à R carré tel que Z égale à X plus Y. مزيان. هاد لو فيكتور هادي غادي نعاود نكونوا واحد الفيكتور لو فيكتور U اللي كتساوي غادي نرجعوا ديك لابارتي غيال غادي نرجعوها هي لابسيس اي، و لابارتي ايماجينا غادي نرجعوها هي لوردوني جي. بنفس الطريقه اش غنقولوا عاوتاني؟ غنقولوا بان هاد الاو هاد الاو غادي نقولوا عليها راه هي ليماج تاع لو نومبر كومبلكس زد، او لا بطريقه اخرى غنقولوا بان لافيكس تاع لو فيكتور او شحال كيساوي هو لو نومبر كومبلكس زد. مزيان. نمشي معكم لي رومارك. في رومارك شنو قالوا لنا تمايا؟ غناخد سوا واحد الام، غناخد واحد البوين دي كوردوني اكس ايغريك. دونك الور غادي نقول بان لافيكس تاع لو بوين ام، شنو هو لافيكس تاع ام؟ ديما ملي كنقول لافيكس راه خص يكون نومبر كومبلكس. دونك غناخد لابارتي ولا غناخد لابسيس هو لابارتي غيال وغندير بلس اي، وغناخد هاد لوردوني هي لابارتي ايماجينا. دونك غادي نكون واحد لو كومبلكس نسميه زد. مزيان. بويسكو عندنا ام اش كتعني هادي بطريقه اخرى اش كتعني بان او ام غتكون كتساوي اكس اي بلس يغريك جي. دونك غادي نلقاو عاوتاني بان لافيكس تاع او ام تاع لو فيكتور او ام شحال كيساوي؟ غيكون كيساوي عاوتاني هي اكس بلس اي يغريك اللي هي زد. دونك اش كتلاحظوا هنا؟ بان الا كان لافيكس تاع ام ايكال زد دونك راه لافيكس تاع او ام غيكون كيساوي حتى هو زد. هذه هي الرومارك الاولانيه. بالنسبه للرومارك الثانيه شنو قالوا لنا؟ الا عندنا جوج تاع لي فيكتور متساويين، فوقاش غيكونوا جوج تاع لي فيكتور متساويين؟ سي اي سولمون سي الا كان لافيكس تاعهم تا هما متساويين. بالنسبه لا بروبوزيشن شنو عطاونا هنا؟ عطاونا سي في 1 et في 2 سون دو فيكتور دو بلان دافيكس ريسبكتيف زد 1 et زد 2. دونك عطاونا جوج تاع لي فيكتور. هادشي بالنسبه لا بروبوزيشن. عطاونا لافيكس تاع لو فيكتور في 1 وهو زد 1، وعطاونا لافيكس تاع في 2 هي زد 2. دونك لا بروبوزيسيون الاولى اش كتقول لنا؟ بان لافيكس تاع في 1 بلس في 2 اشنو كيساوي؟ هي لافيكس تاع في 1 بلس لافيكس تاع في 2، ولافيكس تاع في 1 راه هي زد 1 ولافيكس تاع في 2 راه هي زد 2. بالنسبه للبوين الثانيه في البروبوزيسيون عطاونا جوج تاع لي بوين. خدينا ا هي ليماج تاع واحد لو نومبر كومبلكس ا، وخدينا لو بوين بي هي ليماج تاع واحد لو نومبر كومبلكس بتيت بي. هذه بطريقه اخرى زعما راه لافيكس تاع ا هي بتيتا، و لافيكس تاع لو بوين بي هي لو نومبر كومبلكس بتيت بي. دونك ركزوا معايا فيكم هنا. قالوا لنا بان في البروبوزيسيون الثانيه قالوا لنا بان لافيكس تاع لو فيكتور ا بي اشنو كيساوي؟ كيساوي لافيكس تاع ليكستريميتي اللي هي بي موان لافيكس تاع شنو؟ لافيكس تاع
لو بوان اللي هي لوريجين اللي هي ا. شنو هو لافيكس تاع بي؟ هي بتيت بي المو ها هي، ولافيكس تاع البوان ا هي بتيت ا. معنى اخر هادي اش كتخلينا نمشيو من لافيكس تاع الفيكتور نتحولوا لافيكس تاع لي بوان، ولا كنتحولوا من لافيكس تاع لي بوان لافيكس تاع الفيكتور. مزيان تبعوا معايا في لابليكاسيون. بحال زربت معاكم في هذا الشيء حيت بحال ما عطل شي شويه. دونك غنمشي معكم لابليكاسيون. Donc, dans l'application, on considère les points A, B et C d'affixe respectivement. Donc, on a l'affixe de le point A. Et il y a le nombre complexe petit a qui est moins 2 plus I. On a l'affixe de B. Et il y a le nombre complexe petit B qui est 4 moins 3I. On a l'affixe de le point grand C qui est petit c. Le nombre complexe petit qui c'est moins 5 plus 12. Donc petit a شنو قالوا لنا placer de le plan complexe les points A ou B aussi. غادي نعتبر هذا هو لو بلان كومبلكس وغادي نحاول كونستروي هاد لي بوين هادو. دونك قالوا لنا placer de le plan complexe ها هو لو بلان كومبلكس غادي نبلاسي A ou B aussi. يلا سيبوا معايا فوق. هنا اش يعني هادشي؟ الا بغيت ندوي على لو بلان عادي ماشي لو بلان كومبلكس، اشنو هما لي كوردوني تاع ا؟ غناخد لابارتي واخا اسمحوا لي فيكم، غناخد لابارتي ريال هي لابسيس، وغناخد لابارتي شنو لابارتي ايماجينير هنا هي واحد. عاوتاني هنا غناخد بي شنو هو لابسيس تاعها هي لابارتي ريال اللي هي 4 غنرجع هي لابسيس، و لابارتي ايماجينير اللي هي موان 3 غادي نرجع هي لوردوني. غناخد هنا لابارتي ايماجينير غنرجع هي لابسيس اللي هي موان 5 وغناخد لوردوني هي 2. مزيان. دونك فين غادي تكون ا هي موان 2 موان 2 ها هي موان 1 ها هي موان 2 شنو موان 2 هي هادي. دونك هاد البوين هادي شنو هي هادي؟ راه هي لو بوين ا دافيكس بتيتا. مزيان ها هي موان 2 غنمشي دابا لبي. البي عطاونا هي 4 فين هي 4 ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 اشنو هو لوردوني هي موان 3. دونك انا وصلت قبيله ل 4 فين هي ها هي 2 ها 3 ها 4 وغادي نهبط ب 3 ها 1 ها 2 ها 3. هذه هي لو بوين بي دافيكس بتيت بي هي بتيت بي. وبالنسبه للسي عطاونا هي موان 5. اسمحوا لي نطول هاد لاكس هذا لاكس ديال ريال. دونك هي موان 1 هي موان 2 تمنى تشوفوا كيبان لكم موان 3 موان 4 موان 5. شنو نقولوا نسمى موان 5 2 ها هي موان 5 ها هي 2. دونك هذه هي لو بوين سي دو هاد السي هادي هي ليماج تاع بتيت سي ولا لافيكس تاع غران سي هي بتيت سي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم مزيان. دوك حنا بلاصينا لي بوين ا ها هي بي وهي سي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشي لبتيت بي. دونك بتيت ا ديجا فين غنمشي دابا لبتيت
petite b شنو قالوا لنا déterminer les affixes des vecteurs AB. Donc on a l'affixe تاع le vecteur AB d'après هاد لا بروبوزيسيون هنا. l'affixe تاع AB شنو كيساوي؟ هي l'affixe تاع البوان الثانيه اللي هي B موان l'affixe تاع البوان تاع لوروجين اللي هي معنى اخر هي بتيت بي موان ا. اشنا هي بتيت بي؟ هي 4 موان 3 زي. وشنا هي ا؟ ردوا معنا غندير موان ا. من اخر غادي نشرب موان. من اخر عطاتنا بلس 2 موان اي. زربت شويه في الحساب ما بغيتش الفيديو طول بزاف. دونك 4 بلس 2 هي 6 و موان 3 موان زا هي موان 4 اي. دونك هذا هو لافيكس تاع لو فيكتور ا بي. قلنا لافيكس تاع شنو نقولوا لي في لا كيسيون بي سي. صافي غنعاود نفس القاعده. هي لافيكس تاع ديما البوين الثاني عافاكم لافيكس تاع سي موان لافيكس تاع بي. من اخر لافيكس تاع لو بوين سي هي بتيت سي و لافيكس تاع البوين بي هي بتيت بي. سي هي موان 5 بلس 2 زي وغندير موان بي. من اخر غادي نشرب الموان. دونك عطينا هي موان 4 بلس 3 زي. دونك موان 5 موان 4 هي موان 9 و 2 زي بلس 3 زي هي بلس 5. هذا هو لافيكس تاع لو فيكتور بي سي. اي اون لافيكس تاع شنو تاع او ا. هي شنو هي لافيكس تاع لو بوين ا موان لافيكس تاع لو بوين او. هاد او هذه هي لوريجين تاع الروبير. لافيكس تاع ا راه هي بتيت ا و لافيكس تاع او راه هي 0. دونك عطينا هي ا وغنمشي نعوض ا بداكشي اللي كتساوي اللي هي موان 2 بلس اي. عقلوا معايا مزيان. لافيكس تاع لوريجين تاع الروبير اللي هي او شحال كيساوي هو 0. كما هادشي يكون مفهوم واضح. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, on a soit A, B et C des points des plans d'affixes respectifs A, B, C et D montrent que. Donc, عطاونا تما 4 تاع لي بوين وقالوا لنا كل وحده خدينا لافيكس تاعها. قالوا لنا مونطريو داك ليكيفالونس تمايا. دونك باش نمونطري هاد ليكيفالونس غادي نبدا من هادي. نبدا من A B C D ايتاب باراليلوغرام وغنبقى غادي بلي زيكيفالونس سكسيسيف تنوصل لهاد القاعده هادي. ندير هاد الشكل التوضيحي غير باش يبان لكم شنو كندير. ناخذ هنا ا بي شنو قالوا لي تما ا بي سي دي. خصنا نبقى داير ماشي بالضروره ندير هكا. يمكن ننتظر هكا. المهم غير بقى دايره. دوك النقاط يكونوا دايرين مزيان. قلنا نكتب لك باش يبان لكم داكشي مزيان. ا بي سي دي مال هذا باراليلوغرام. مزيان. ملي هذا باراليلوغرام نقدر نقول بان الفيكتور ا دي غتكون كتساوي الفيكتور بي سي. اولا كاين اللي غايقول بان ا بي كتساوي الفيكتور دي سي. كاين اللي غايقول بان الفيكتور سي دي كتساوي الفيكتور بي. غير ردوا البال عافاكم لي دي فيكتور. دوك لي فيكتور خصهم يكون عندهم ميم سونس. نمشي في المثال انا ندير دي ا. دونك بويسكو هذا باراليلوغرام دونك دي ا غتكون كتساوي سي بي. مزيان. نكحس شويه نورمالمون خصني ندير ليكيفالونس باش يبدا داكشي منظم. اش غندير غادي نكحس شويه هاد ليكيفالونس لهنا غير باش يبقى ليا فين نكتب. مزيان. يا تبعوا معايا دابا عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين. غادي نطبق هاد الرومارك هادي. عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين. دونك اش كيعني هادشي؟ غنمشي ناخذ هاد ليكيفالونس هادي ها هي. دونك كيفاش غيكون لافيكس تاعهم حتى هما غادي يكونوا متساويين. مزيان. سي اي سولمون سي. اشنو هو لافيكس تاع دي ا؟ هي لافيكس تاع ا موان لافيكس تاع لو بوين دي.
إتيكال لافيكس تاع لو فيكتور سي بي هي لافيكس تاع لو بوان بي. ديما كنبداو بالاكستريميتي تاع فوق موا لافيكس تاع شنو تاع لوريجين اللي هي سي. مزيان. لافيكس تاع لو بوان ا في ليكزيرسيس تمايا في لابليكاسيون ديالو سموه بتيتا، وبالنسبه لافيكس تاع لو بوان دي سموه بتيت دي. هادو راه سون دي كومبلكس. مزيان. لافيكس تاع غران بي البوان بي هي بتيت بي، ولافيكس الموان ها هي، ولافيكس تاع لو بوان سي هي بتيت سي. هادي راه سي كبيره وهادي سي صغيره. مزيان. شنو قالوا لي تما؟ قالوا لي ا زائد سي. دونك هاد سي غندير لها جي، دونك غتعطينا ا بلس سي، وهنا غتعطينا بي، وهاد بي ها هي، وهاد موان دي غتمشي لجي غتولي بلس دي. دونك هنا مشيت من هادي وبقيت غادي توصل لهنا. ندير هنا دونك ا بي سي دي est un parallélogramme فوقاش سي اي سولمون سي ا بلس سي ايكال بي بلس دي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشيو لا تخوازيام كيستيون. لا تخوازيام كيستيون عطاونا سوا ا بي et c des points d'affixe respective. عطاونا لافيكس تاعها. دونك قلنا لافيكس تاع لو بوان ا هي لو نومبر كومبلكس بتيتا اللي كيساوي 3 موان 4 اي. مزيان. بلا ما نكتب داكشي راه مكتوب عندكم تمايا. لافيكس تاع لو بوان بي هي بتيت بي. راه شنو كتساوي؟ قالوا لنا اي سوا ان واحد البوان ان لو بوان دو بلان ديفيني بار. اشنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا ديتيرميني لافيكس دو بوان ان، ومن بعد ندوزو لا دوزيام البارتي الثانيه من لا كيسيون هي كيلي لا ناتور تاع كوادريلاتير ا بي ولا ا بي ام سي. نبداو بعدا نديتيرمينيو لافيكس تاع البوان ان. اون دونك اون موان لو فيكتور ا ان بلس لو فيكتور بي ان بلس لو فيكتور سي ان ايكالا لو فيكتور نول. الوغ نقدر نمشي بلي زيكيفالونس ولا نمشي غير بالور. ما بقاش لي انا الا درت ليكيفالونس ما يبقاش لي نكتب، نبقى غادي غير بالور تنوصل. مزيان. شوفوا معايا شنو غندير هنا. غندير موان ا ان وغنمشي هنايا وغادي نوتيليزي لا غولاسيون دوشال. دونك هاد بي ام هادي غنديرها هي بي ا، غادي ندخل هنا لو بوان ا اون اوتيليزون لا غولاسيون دوشال علاقه شار غتعطينا ا ام. انا غنمشي نعوضها. دونك بي ام شنو كتساوي؟ هي بي ا بلس شنو بلس ا ام. وبنفس الطريقه غنمشي لهاد سي وغادي ندخل ا. غادي نمشي لهاد سي ام وغندخل ا. بنفس الطريقه غتعطينا هي سي ا بلس ا ام. كلشي قال فيكتور. مزيان. الا لاحظتوا معايا هادي غتمشي مع هادي. الوغ هنايا دوكا تعطينا نخلي هاد ا ام هنايا. ا ام هي هاد بي ا غندير لها جي. ملي غندير لها جي يا غدير هي موان بي ا، واخا هي موان شنو موان بي ا، وهاد سي ا غندير لها جي شحال غتولي موان سي ا. مزيان. الوغ دونك لو فيكتور ا ام غتكون كتساوي هاد موان بي ا. موان بي ا راه هي ا بي، وهاد موان سي ا راه هي بلس ا سي. ملي تبغي تحيد الموان يكفي انك تقلب ليكستريميتي مع لوريجين. مزيان. دابا شنو عندي هنا؟ عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين. دونك دابري هاد لا رومارك هادي جوج تاع لي فيكتور متساويين، دونك لافيكس تاعهم غادي يكونوا متساويين. دونك لافيكس تاع ا ام غيكون كيساوي لافيكس تاع هادي كامل. هاد الفيكتور كاع راه لا سوم تاع دو فيكتور ايتان فيكتور. مزيان. الوغ نخلي هادي تا من بعد. ا ام هي الفيكتور تاع لافيكس تاع ام. هنا شنو عندي هنايا؟ عندي
لا عندي لافيكس تاع لا سوم تاع دو فيكتور. عندي لافيكس تاع لا سوم، ها هي غادي نوتيليزي هاد لا بروبوزيسيون. لافيكس تاع لا سوم شنو كيساوي؟ هي لا سوم تاع لي زافيكس. دونك غتعطيني هادي، غادي نوتيليزي هاد لا بروبوزيسيون هادي اللي كاينه هنا. غتعطينا هي لافيكس تاع ا بي بلس لافيكس تاع سي. مزيان. الوغ دونك اشنو هو لافيكس تاع هادي؟ مزيان. شوفوا معايا اش غندير. غادي نمشي نوضع هادشي، غندير هنايا اون بوز هنايا. غادي نوضع لافيكس. انا غادي نسمي لافيكس تاع كرون ام هي بتيت ام. دوك اش عطاتنا هادي؟ عطاتينا بتيت ام. شنو هو لافيكس تاعها؟ راه هي بتيتا. يتيقال شنو هي لافيكس تاع بي؟ هي لافيكس تاع بي اللي هي بتيت بي مو لافيكس تاع كرونتا هي بتيتا بلوس لافيكس تاع سي هي لافيكس تاع سي اللي هي بتيت سي مو لافيكس تاع. مزيان. عندي هاد موا مع هاد موا غتمشي، غتعطينا هنا الوغ دونك ام شنو كيساوي هنايا؟ كيساوي هي بي بلوس سي موا. هذا هو لافيكس. نقدر ندير هنا الوغ نمشي نعوض بي وداكشي كل وحده بداكشي اللي كتساوي، حيت قالوا لي ديتيرمين. شنو هي بي؟ بي هي 7 موا اي. شنو هي سي؟ هي بلوس 1 بلوس اي. وشنو هي ا؟ غير ردوا معايا البال، راه كاين واحد الموا هنا. دوك عطينا موا 3. غنمشي هنا وغادي نملتيبلي غادي نديفلوبي بهاد الموا هادي. دوك تعطينا موا 3 بلوس 4 الوغ دونك فهمتي دابا شنو هي بتيت ام؟ خديت بتيت ام هي لافيكس تاع لو بوين كرون ام. دوك اش غيعطينا هادشي؟ واخا دونك موا اي مشات مع اي، دونك هنا عطاتينا 8 ناقص 3 هي 5. هي 5 بلوس 4 اي. هذا هو لافيكس تاع لو بوين كرون ام. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. شنو قالوا لي في من بعد؟ كيلي لا ناتور دو كوادريلاتير ا بي ام سي. مزيان. دونك اون ام يتيقال شنو؟ يتيقال بي بلوس سي موا ياك. دوك تم من هنا الوغ هاد الموا غنرجع لهادشي. دوك عطينا هاد الموا غنرجع لهادشي تولي بلوس هاد ام ها هي يتيقال بي بلوس سي. مزيان. يلا شوفوا معايا اشنو مونطرينا في لا كيسيون 2. مونطرينا بان هادو راه الا كانت هادي صحيحه غادي نقولوا بان هاد الكوادريلاتير هذا راه باراليلوغرام، وإلا كان هاد الكوادريلاتير باراليلوغرام دونك غيكون هادشي صحيح. مزيان. يلا تبعوا معايا فيكم دابا عندي هنايا 3 تاع لي زافيكس، 3 تاع لي نومبر كومبلكس. اش كنقولوا بان لافيكس تاع ا اللي هي كرونتا كنمشي ل كنتبعها بي سي دي. انا كندير هادشي اللي كاين هنا ا بي سي دي. كيفاش غيكون داك الرباعي؟ باراليلوغرام. دونك هنايا دابري لا كيسيون 2 غادي نوجدو اون تروف كو. يلا اش غنقول هنا؟ غنقول شنو هو ليماج تاع بتيتا؟ هي كرونتا. مزيان. اشنو كنتبع هنايا؟ كنتبعها بي. شنو هي بي؟ هي هادي اللي كاينه. دونك هادشي اللي كاين هنا اللي اشنو هو ليماج تاع بتيت بي؟ هي كروند بي. اش كنتبعها دابا؟ شنو كاينه سي. منين كنجيب ديك سي؟ هي ليماج تاع هادشي اللي كاين هنا. شنو عندي دابا؟ انا عندي ام. دونك غندير ا بي ام وعاد كنمشي لهاد لافيكس اللي كاين هنا. هاد لافيكس اللي كاين هنا شنو ليماج تاعو؟ هي دي. دابا شنو هو لافيكس اللي عندي هنايا؟ هي سي. شنو هي ليماج تاع سي؟ هي كرون سي. دونك كيفاش غيكون هذا؟ باراليلوغرام. منين جبتها؟ ها هي غادي نجيبها من هاد ليكيفالونس هادي.
مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم وباين وواضح. فهاد لا بروبوزيسيون عطاونا قالوا لنا بان سي يو est un vecteur d'affixe z هي الفا نومبر ريال. قالوا لنا بان لافيكس تاع الفا فوا يو شنو كيساوي؟ هذيك الالفا كتخرج لبرا هي الفا لافيكس تاع يو. الفا ها هي ولافيكس تاع يو راه هو زد. مزيان. وبالنسبه لهاد الرومارك غادي نجمعوا بين هادي، غادي نجمعوا بين الفا كيخرج وبين هادي، بين لافيكس تاع لاسون راه كنفرقوا لافيكس. دونك هنا اول حاجه غادي نفرقوا لافيكس غتعطينا لافيكس تاع الفا يو زائد لافيكس تاع بيتا في، ومن بعد هنا الفا غادي تخرج لبرا غتولي هنا، وهاد بيتا هادي غادي تخرج عاوتاني لبرا. فلا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سو بارتي بتيت بي اللي هي لانتربريتاسيون كومبلكس دو لا لينياريتي، ومن بعد غنديرو دو باراليليزم اي دو باريسونتر. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.